هاي واعمل سيركل كاونتر كلوك وايز. هاي السيركل بالتسلسل اي جي كي. هذه اقل جهد للتفكير. اي كروس جي اذا بمشي مع هاي السيركل بكون بالبوزيتيف، اذا مشيت بالعكس بكون بالنيجاتيف. اكتبوا معي اي كروس جي ايكوال كي، جي كروس كي ايكوال اي، كي كروس اي ايكوال جي، جي كروس اي ماينس كي، كي كروس جي ماينس اي، جي كروس اي ماينس كي. هيك اقل ذهنيا من العمليه اللي قلت فيها بالاول. هلا بناء على هذا الحكي، اذا عندي تو فيكتورز ان 3 دي، فيكتور بي equal pxi plus pyj plus pzk with q equal qxi plus qyj plus qzk. I am interested to find p cross q. بحط هاي I cross I 0، I cross J، I cross K، J cross I، J cross J 0، K cross J، K cross I، K cross J، K cross K 0، واجمعهم. اذا بدي اكتبهم واجمعهم في داعي اكتبهم كل وحده بوحدتها. بقدر ابسط هاي العمليه بالديترمينانت. هاي بتساوي بحط في الديترمينانت I وجي وكي الفيرست رو، السكند رو بي، بي اكس وبي واي وبي زد، والثيرد رو is Q component QX QY and QZ. الديترمينانت هذا هو عبارة عن فيكتور بدلالة I وجي وكي، هي هو فيكتور بيساوي I times Py Qz minus Pz Qy plus J Pz دقيقة واحدة بس أكملها وبعدين بسمعكم. minus Px Qz plus K Px Qy minus Py Qx. قلتوا لي هون ماينس، أنا حطيتها بلس بس عملت سويتشنج لهم. يعني جي مفروض هاي في هاي ماينس هاي في هاي بالماينس، انا حطيت هاي في هاي ماينس هاي في هاي، يعني هذول الاثنين عملتهم سويتشنج. ماشي؟ هذا هو عباره عن فيكتور في له، هذا المقدار هو عباره عن في اكس باتجاه اي، وفي او بدل في خليني ادخل في الميني بتاعته، قلنا الميني اوف كروس برودكت از المومنت، مظبوط؟ هو عبارة عن هذا MXI plus MYJ plus MZK. بناء على اللي أخذناه في تشابتر 2، هذا الفيكتور بقدر أعرف الماجنتيود بتاعه، بقدر أعرف الدايركشن بتاعه ولا لا؟ الماجنتيود اوف M سكوير روت mx square plus my square plus mz square. الدايركشن بتاعه ثيتا اكس ثيتا واي ثيتا زد. cosine inverse of mx over m cosine inverse of my over m cosine inverse of mz over m. نشوف هذا الحكي بالرسم. إذا عندي الفيكتور هيك هيدل 3 دي فيكتور R في هو عبارة عن بوزيشن فيكتور R وفي مومنت فيكتور M ب 3 دي 4
فورس فيكتور اف لا فيها تو كومبوننتس ار بي اكس او ار اكس ار واي ار زد واف لها 3 كومبوننتس اف اكس اف واي اف زد. الكروس برودكت هذول الاثنين هو عباره عن فيكتور بعطيني مومنت هيك او في. هذا في له اكس كومبوننت وواي كومبوننت وزد كومبوننت ام اكس ام واي ام زد وبيعمل انجل مع الاكس اكسس ومع الواي اكسس ومع الزد اكسس ثيتا اكس ثيتا واي ثيتا زد. هيك بنوجد الكروس برودكت of two vectors in terms of the rectangular component. Vector product of two vectors هو المومنت of the force about the point. Section 3.6 moment of the force about the point. نسميه البوينت O على position vector R أثر force vector F. وقلنا 2D هي special case من 3D. والانجل between the force and R is theta. ووضحت قبل شوي حطيت 5 forces هيك بس فرجيتكم بال 2D كيف الإشارة بتاعت المومنت either clockwise ولا counter clockwise بال 2D. In general, moment of a force about O is M sub O equal هو عبارة عن فيكتور حاصل للكروس برودكت R كروس F ورجاء تكتبوا R كروس F مش F كروس R. position vector كروس force vector. ما حدا بيقول الفورس في المسافة. vector means position vector. هذا position vector وهذا اللي هو الفورس فيكتور. ام المومنت إلها ماجنتيود إلها دايركشن. الماجنتيود إلها تساوي ار اف ساين ثيتا والدايركشن إلها بتطلع للرايت هاند رول هيك اتجاه هاي الاريا وهي عمودي على هاي الاريا اللي بتطلع للرايت هاند رول ام او. هذه الماجنتيود والدايركشن. in 2D بقدر اكتب ال 2D هيك او قبل ما اروح ال 2D خليني اوضحها. المومنت R cross F R F sin theta وبعدين اروح بالفيكتور فورس 2D. إذا عندي فورس على position vector R وفورس vector F هاي O. moment about O الماجنتيود تاعها. لو اجينا لهذا الشكل وعملت اكستنشن لهي الفورس وحطيت هاي المسافه العموديه عليها هون هي دي. هاي الانجل ثيتا اللي هي هاي الانجل ثيتا ولا لا؟ هاي او هاي البوزيشن فيكتور ار وهي الفورس فيكتور اف. عشان اوجد الماجنتيود اوف ذا مومنت ام بقدر اوجد البوزيشن فيكتور هاي المسافه في هاي الفورس باي برنسبل اوف ترانسميسيبيليتي اللي شرحتها قبل شوي. مش اف ممكن احطها هون وممكن احطها هون. اف في المسافه العموديه عليها هاي المسافه العموديه. ايش بتمثل هاي بالنسبه لار؟ هذا الطول من هون لهون عباره عن ار ساين ثيتا ولا لا؟ دي تساوي ار ساين ثيتا. معناته اف في دي which is equal او دي في اف لانه ماجنتيود مش مهم هنا بتساوي ار ساين ثيتا تايمز اف which is equal ار اف ساين ثيتا. وهذا هو نفس هذا.
بطريقة ثانية أخذنا الأناليسيز أوف فورسز. الفورس F ممكن أحللها إلى تو كومبوننت، فورس بهذا الاتجاه وفورس بهذا الاتجاه، ولا لا؟ الفورس اللي بهذا الاتجاه شو بتساوي؟ F كوساين ثيتا، والفورس اللي بهذا الاتجاه F ساين ثيتا. المومنت about O، هاي الفورس بتمر في البوينت، بتعملش مومنت، بوزيشن فيكتور ايكوال زيرو إلها. هاي الفورس بتعمل مومنت عبارة عن R، هي عمودية عليها angle 90 degrees sin 90 equal 1 R F sin ثيتا R F sin ثيتا، وهي القيمة بتتساوي مع هي وبتتساوي مع هي. هذا حساب المومنت او الماجنتيود اوف المومنت، وكلهم بعطونا مومنت كاونتر كلوك وايز نطلع عليها. الفورس البيضاء بتدور حوالين هاي، والاناليسيس تاعت هاي الفورسز نقلتها لهون بهاي المسافه برضه بتعمل كاونتر كلوك وايز، والفورس الصفراء برضه بتعمل كاونتر كلوك وايز حوالين هون نفس الدايركشن. بعضها بال2 دي اكثرها بهذا الاتجاه. Marie-France theorem إذا على بوزيشن فيكتور R أثروا مجموعة من الفورسز عند هاي البوينت، فورس F1 فورس F2 فورس F3 فورس F4 أثروا على نفس البوزيشن فيكتور R. نتيجة لوجود هدول الأربع فورسز بتشكل أربع moments about O. M about O which is equal R cross F1 plus F2 plus F3 plus F4 plus مهما كان عددهم. هدول عبارة عن حطيتها قبل شوي، هاي ممكن تكون R cross P plus Q equal R cross P plus P cross B cross Q1 plus Q2 تساوي B cross Q1 plus B cross Q2. هي نفسها فالدينونز ثيوريم R cross F1 زائد R cross F2 زائد R cross F3 زائد etc. شوفوا إذا اشتغلت على هذا الأسلوب وكان هذا ب 3D وهذا ب 3D بدي أعمل مرة مرتين ثلاثة أربع مرات كروس برودكت وبعدين أجمعهم. بقدر أقول هنا إنه هاي بتساوي R كروس شو F1 و F2 و F3 و F4 الريزلتنت لهم كلهم، يعني بوجد R كروس R مرة واحدة بعمل كروس برودكت وهدول جمعتهم جميعا. شو بينوا هدول؟ هاي بتنتج عنها M1 هاي M2 هاي M3 و M4. بدل ما اوجد M1 M2 M3 M4 اربع مرات اعمل كروس برودكت، بعمل مرة واحدة الريزلتنت لكل الفورسز، واحدة اثنين ثلاثة أربعة هم كونكرنت فورسز بأثروا عند البوينت هاي، بوجد الريزلتنت إلهم، إذا كانت الريزلتنت ل 1 2 3 4 هيك هاي R بتساوي F1 بلس F2 بلس F3 بلس F4. بعمل كروس برودكت مرة واحدة، المومنت أباوت O هو عبارة عن R كروس R مرة واحدة بعملها. هاي ميزة فاليكرنس ثيوريم إنه بتسهل علينا العملية، إنه بدل ما أعمل 4 أو 5 مرات كروس برودكت وأجمعهم، بجمع الفورس فيكتور أو بوجد الريزلتنت إنها وبعملها مرة واحدة كروس برودكت وبعطيني المومنت.
نيجي للrectangular component of the force of the moment of a force. rectangular component of the moment of a force. كيف نكتبها بصورة I و J و K؟ ب 3D وبعدين باخذ حالة خاصة ب 2D. واخذ حالة خاصة إذا كنت في الأوريجين وحالة عامة إذا ما كنتش في الأوريجين. على بوزيشن فيكتور R من هاي البوينت واضح انها ب 3D هاي مش ب 2D. على بوزيشن فيكتور R اثرت فورس فيكتور F وهحطها بالشكل هذا. R in the vector form equal xi x component لهي البوينت plus yj plus zk. والforce with 3D is fxi plus fyj plus fzk. الforce F فيها 3 components. واحدة باتجاه x هاي الفورس F فيها fx وfy وfz. fx fy fz. I am interested to find the moment about O. لما نقول moment about O is a vector. هو عبارة عن البوزيشن فيكتور R cross الفورس فيكتور F. يعني بيساوي مباشرة أحطه بالديترمينانت I J K X Y Z F X F Y F Z وهذا بيساوي فيكتور Y F Z minus Z F Y plus J Z F X minus X F Z plus K X F Y minus Y F X. بالمناسبة في طريقة ثانية للديترمينانت معرفش تعرفوها مرات عليكم. بقدر أضيف الفيرست كولوم والسكند كولوم وأمشي على الدياجونال A minus A كرهوها عشان توجد الديترمينانت نفس الشيء بتاع نفس العنصر. هذا هو عبارة عن MO. هذا الفاليو هو عبارة عن MX باتجاه I وهذا الفاليو MY باتجاه J وهذا الفاليو MZ باتجاه K. إذا عرفته بهذا الفورم هو عبارة عن فيكتور بقدر أعرف الماجنتيود لM بيساوي سكوير روت MX سكوير بلس MY بلس MZ سكوير وبقدر أعرف ثيتا إكس ثيتا واي ثيتا زد. شو المينينج لها هاي هون؟ هاي الفورس الصفراء على بوزيشن فيكتور R عندك هون مومنت. هذا المومنت له دايركشن وله ماجنتيود. هاي المومنت M هون اللي عملت كنتيجة لتو فورسز. هاي في لهذا كومبوننت باتجاه X، كومبوننت باتجاه Y، كومبوننت باتجاه Z. هاي MX MY MZ وفي له انجل مع الاكس اكسس وانجل مع الواي اكسس وانجل مع الزد اكسس ثيتا زد ثيتا واي. هذا هو ال rectangular component of the moment about a given force.
الحالة العامة الأكثر أصير من المحاضرة خلصت بلاش أشرح أكثر، برجو إنه تراجعوا المادة اللي شرحتها. أنا حسب خطتي